المملكة المغربية مرشحة لتنظيم كأس العالم مع إسبانيا والبرتغال في ملف مشترك. يدرس الاتحاد الإسباني لكرة القدم ضم المغرب إلى ملفهما المشترك مع البرتغال للمنافسة على تنظيم كأس العالم 2030 في حال انسحاب أوكرانيا، التي علقت مشاركتها بسبب شبهة تورط رئيس الاتحاد المحلي في فضيحة اختلاس وغسيل أموال. ووفق ما كشفته صحيفة آس الإسبانية، فإن الاتحادين الإسباني والبرتغالي سيتدارسان خلال الأسابيع القليلة المقبلة إمكانية التحاق المغرب بملف الترشح لاستضافة مونديال 2030، لكن يبقى الأمر رهين تقديم الاتحاد الأوكراني عن المشاركة في الملف الثلاثي. وكشفت صحيفة آس أن المشاركة الأوكرانية معلقة منذ أكتوبر الماضي بسبب قضية فساد مزعومة لرئيس الاتحاد الأوكراني لكرة القدم، الذي يوجد قيد التحقيق بتهمة الاحتيال وغسيل الأموال، إذ اعتقل في نوفمبر الماضي ويواجه عقوبة تصل السجن 12 عاما. وأضافت أن إسبانيا والبرتغال لا تريدان أن تلعب مشاركة أوكرانيا في ملف المنافسة على تنظيم كأس العالم دورا عكسيا، بوضع الملف الثلاثي في قلب فضيحة فساد في حالة إدانة رئيس الاتحاد الأوكراني، لذلك قرر وضع مشاركة أوكرانيا جانبا حتى يتضح الأمر.